السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندنا لقاء على العصافير دي العصافير الأسترالي. وأي إجابات وأي حاجة يا جماعة قولوا لي في التعليقات تحت. المهم، انتوا عشان تعرفوا العصافير دي ذكر ولا انتاية تعرفوا ازاي؟ واحد، تعرفوا من منقاره. لو منقاره أزرق يبقى ذكر، لو منقاره بيج يبقى انتاية، ده ذكر. نفسنا بقى نقول فوق سناب مثلا، اهو دوت انتاية فوق يبقى ده ذكر. بس أنا بنحب نلعب مع بعض. وكمان يا جماعة، دي الأكالة ودي المسقية المية يعني بتخش منها، ودوت بيبقى دكر اللي هو دوت بتاعهم. هما بيحبوا يلعبوا دي عصاية يعني هما بيحبوا يقفوا عليها. ودول بقى تلات عصافير دول بقى بيحبوا يلعبوا كده. ونكتر بقى شوية ايه من دول. وهنا بقى ايه دوت هي دي تطلع برا، تطلع برا ده موجود. وبعد كده بندخلها تاني عشان بننضفها. يعني دي اهي، لا دي بنطلعها برا وبننضفها. أكتر من كده تاني مفيش حاجة تاني. ودي عصاية عشان ترموا بيقفوا عليها، اللي هي العصاية دي بيقفوا عليها. ودي المسية، ودي بننضفها طبعا يعني عشان فيها بس فيها حاجات من جوه. عصاية بيت مش عارف فيها ايه. دي عصافير، عصافير الاسترالي. يا رب تعجبكم يا رب العصافير. بس وده بقى يعتبر بقى إيه ده القفص بتاعهم يعني.